السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي أحبائي في الله، مرحبا بكم في قناتكم قناة أدرينالين في فيديو جديد إن شاء الله. وفيديو اليوم راح يكون ملف عبارة عن الأصوات الفائقة. تمام. في البداية، إذا كنت من مشاهدي أول مرة لهذا القناة، نحب ننوهك أن قناتي مختصة في ملفات لعبة ببجي موبايل. وإذا كنت مشترك في القناة، أرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلك كل جديد إن شاء الله. تمام. في البداية، نعلم جميعا أن لعبة ببجي موبايل تعتمد بنسبة 80% من اللعب على الأصوات. حسن. إذا كنت في عمارة مثل عمارات سكول أو منازل بوشينكي أو نزلت في المطار، تعلم أن إذا كان الأصوات التي حولك واضحة، سيمكنك التعامل معها بسرعة فائقة. وتعلم أن أغلبية محترفي لعبة ببجي موبايل يملكون هواتف خلينا نقولوا جيدة، وهكذا سماعات غالية. إن شاء الله الفيديو تاع اليوم راح نخليك توازي الكفة مع هؤلاء اللاعبين المحترفين، برغم أن هاتفك ضعيف أو لديك سماعات عادية. خلينا نبدأ في شرح الفيديو. نذهب في البداية، نحب نأكد لكم أن جهازي ضعيف. نذهب إلى الإعدادات، نذهب إلى الصوت. نلاحظوا أن الصوت المنخفض شغال معايا، وكذا الأصوات العالية شغالة. نذهب إلى الفائقة، يكتب لك سيتوفر هذا الخيار على جهازك قريبا، مش شغال معايا. تمام. كل ما علي فعله أنه يكون عندي تطبيق زي أرشيفر كالعادة. نذهب إلى تطبيق زي أرشيفر، ثم نذهب إلى الداونلود. حسنا. رابط الملف راح أخليه لكم في صندوق الوصف أسفل الفيديو. هنا خاوتي، كل ما علينا فعله هو استخراج الملف، وكالعادة كلمة السر هي دي زاد أحرف كبيرة. حسنا. هنا نستخرج الملف أصدقائي، راح نلاقيه الملف هنا. كل ما علينا عمله هو قص الملف، ثم نذهب إلى ذاكرة الجهاز، ثم نذهب إلى الأندرويد، ثم نذهب إلى الداتا. بعدها نذهب إلى ملف اللعبة اللي هو contents.ag، ثم نذهب إلى الفايل UE4Game Shadow Tracker Extra، ثم إلى السيف. هنا نذهب إلى ملف الكونفيغ. بعدها أندرويد، نجي هنا نقوم بلصق الملف اللي استنسخناه. حسنا. نعطي له استبدال. بعدها راح نذهب مباشرة إلى لعبة البوبجي. نفتح لعبة البوبجي الآن، وفي الوقت اللي راح يستغرقوا فتح الملف، ماك خاسر والو إذا اشتركت في القناة وفعلت زر الجرس. ولا تنسى كما نقولوا احنا دعمنا بلايك ووضع كومنتير حلو كما أنت. وإن شاء الله يا أصدقائي، الملفات اللي راني ننزلها على قناتي تعلمون جميعا أنها ملفات آمنة وبدون بند 100%. الملفات راني نجربها على حسابي الأساسي، مع أنه أنا ماني شاحن لا رويال باز ولا شيء، مجرد للعب فقط. في انتظار فتح الفيديو، فتح اللعبة معنا. إذا كان لديك أي ملف تريده أو كذا، كل ما عليك فعله هو ترك تعليق فقط، وإن شاء الله راح نشوف كيف إذا تمكنت من صناعة هذا الملف راح ننزل لكم فيديو. بمناسبة فيديو 90 فريم كنت حاب ننزله على القناة، وكما شفتوا راني نزلت لكم فيديو، ولكن ما كانش فيه تفاعل. على هذا السبب ما حبيتش ننزله
لأنه في مجموعة من اليوتيوبر يجيو ياخذوا الملفات من عندك، هما يستفيدوا من المشاهدة والمتابعين، وانت لا تستفيد من أي شيء، حتى لايك ما يحطه لك. يعني كي حب ياخذ الملف حتى لايك ما يحطلكش للفيديو، ياخذ الملف ويضرب. حسنا، طولت اللعبة باش تفتح معايا، مش عارف ليش اليوم. ايه، هكذا أصدقائي، إن شاء الله راح تتأكدوا أن الملف شغال 100% بإذن الله. نذهب إلى الإعدادات، ثم نذهب إلى الأصوات، وهكذا تكون شغلنا أصوات فائقة. يعني هكذا نقول لك، يعني أضعف الإيمان إذا كنت لعيب من محبي الكيل وكذا، راح تكون الآن محترف لعبة بوبجي، خصوصا في عمارات سكول ومباني بوشينكي وحتى المطار. يعني الأماكن اللي راح ينزل فيها المحترفين ذو السماعات العالية والغالية، وكذا الهواتف، يعني خلينا نقول برو. هكذا راح تلعب معاهم بكل أريحية، خصوصا أن الأصوات في لعبة بوبجي موبايل هي سبب حاسم في المباريات، خصوصا في العمائر. وفي نهاية الفيديو ما تنساش تشترك معي في القناة وتفعل زر الجرس مرة أخرى، وتدعمنا بلايك وتعليق حلو، وفي فيديوهات لاحقة إن شاء الله. وفي نهاية الفيديو نقول لكم سلام.